السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو اليوم راح نهضروا على كامل الماتيريال، كامل المعدات اللي يحتاجها un étudiant en médecine dentaire en deuxième année médecine dentaire. Qu'est-ce qu'il faut acheter et ça coûte combien? Donc on va répondre à toutes ces questions. Allez, on y va. دونك اليوم راح نتعرفوا على كامل واش نسحقوا en deuxième année وراح نقول لكم البري ابوبري اوكي، الثمن تاعو بالتقريب ماشي 100%. باش نبدا اولا راح تسحقوا فاش تحطوا كامل هاد الماتيريال دو بريفيرونس يكون عندكم اون بواط ولا ساك اللي في هاد العفايس. انا ننصحكم كاين هادو لي بواط تاع البروميي سيكور يتباعوا ماشي غاليين بزاف. هاد لي بواط ينفعوا نحطوا فيهم، علاش؟ باسكو ما يتكرفسوش العفايس كي نحطوهم هنايا يقعدوا انتاكت. داكوغ، انا نحيت هذيك ما شريتها، نحيت هاد لا بلاك وشبحتها هنايا سوا ديزون هنايا في لون هاد في هاد لي كوتي شبحتها سوا ديزون داك سكوتش هذاك الشباب هذاك اللي ملون. اسونسيال هادو دي ديتاي خلينا منهم. دوكا شريتو هادي شنو العفسه اللي لازم تشروها اول عفسه تشروها؟ بيان سور لا بلوز بلانش. دونك خيرتوا هاد الدومين، دونك خيرتوا تلبسوا هاد المئزر الابيض، سافازير راكم خيرتوا تدخلوا في هاد الدومين رائع، الدومين الانساني. و بيان سور اللي لازم فيه عطاء ولازم فيه صبر وتضحيات بزاف. اذا نبداو دوكا بالماتيريال. شريت لا بواط وشريت لا بلوز باسكو انتر تدخلوا سون بلوز. حتشريو تاني توال سيري. توال سيري كيما سوا كيما اللي يحطوهم فوق لي طابل اللي تاكلوا عليهم ايتو، ولا يكون ترونسبارون كيما هذا ما فيهش ترونسبارون ملوياتو برك. تشريو متر على متر، ولا لو رول ديالو هذا جوست بروتيكسيون، جوست باش تحطوه فوق في اللابو باش ما تفسدوش الحاله، باش ما توسخوش الحاله تو سامبلومون. هذا هو لو رول ديالو. تو سيري باي ما نقولكم ترونسبارون مي اي شكل جبتوه نورمال. دوكا راح نبداو بالماتيريال دونتير. كيما عملكم اون دوزيام اني عندنا 3 تي بي، بروتيز و او سي و انادون اناتومي دونتير. بيان سور حنبداو بروتيز توت لاني، ابري نبداو نص العام يكون انادون اللي هي اناتومي دونتير، ابري في نص العام تكملوا مع انادون تدخلوا في او سي اودونتولوجي كونسيرفاتريس. دونك راح نبدا الماتيريال اللي حتسحقوا في لي 3 موديول نقدروا نقولوا. premièrement راح نسحقوا لي كوتو. كوتو ابلاطر، هذا كوتو ابلاطر تكونوا لكم هاوليك. بيان سور هو نتوما تشريوه سامبل اوكي هكذا. هاد غنجر لكم تشوفوا فيه انا اللي درتو بسكوتش ملون. دونك هذا كوتو ابلاطر اللي نسحقوه باش نكوبي بيه البلاطر. عندنا كوتو اسير، هذا كوتو اسير. بيان سور هو ما يجيش نوار هكذا، هذا نوار علاش؟ من النار، باسكو حنا نستعملوا النار. دونك ابري نفهمكم كيفاش. دونك اشاك فوا نحطو فوق النار بزاف يتحرق شويه، دونك سي نورمال. هذا اسمه كوتو اسير. تشوفوا منا الجهه هذه وين كاين وين نقطعوا، والجهه هذه اللي جايه ليس. ابري عندنا سباتول اسير. هذه سباتول اوسي كاين الجهه هنايا اللي نقطعوا بها، وكاين الجهه هذه اللي ليس اللي نديروا بها لي فينيسيون. شريو لي فيه لي دو كوتي. بيان سور هو تاني ما يجيش محروق وما يجيش ملون هكا. هاوليك واحد سكم تاع الناس مسقمه، هاوليك نورمال. لو كوتي هذا ديروا به سباتول، هذا لو كوتي اللي نقطعوا به. دونك لي 3 كوتو لازم تشريوهم، تسحقوهم سوا في بروتيز ولا في انادون. عندكم دوكا حندخلوا في بروتيز، عفايس نسحقوهم في بروتيز، باسكو في انادون جينيرالمون نسحقوا نروحوا انادون قبل نسحقوا غير لي كوتو. بيان سور تو سيري نسحقوا لي كوتو ونسحقوا صابون الحجره ولا صابون طرف ولا كل واحد كيفاش يسميه صابون. سقسيوني بزاف على لا مارك جينيرالمون معروفه عندنا حنايا عند لي زيستيون ميديسين دونتير، لا مارك تاع القلعه
تساعدنا. واش حديروا في انادون هذه اناتومي دونتير، تستعملوا فيها لاناتومي دونتير، حتى من الصابونه تخرجوا دي دون كوم سي شكل درصه بلاناتومي تاعها، بلي كوسبيد بلي راسين بكلش. دونك كامل لي دون من الانسيزيف لي مولار من صابونه تخرجوا درصه. بيان سور سكولتو بهاد لي كوتو اي تو تخدموهم نتوما باش تحفظوا لاناتومي دونتير. سي بون، نروحو دوكا للبروتيز. بروتيز جينيرالمون نسحقو بزياده على لي كوتو، نسحقو لي سباتول. هادي سباتول الجينات، دوك نوريكم ابخي وشنو الجينات. سباتول الجينات جا اون بلاستيك وكيفها وهي ميتاليك هي سباتول ابلاطر. انا مالوغوزمون تاعي تبحرت لي ابلاطر، دونك كيف ما هادي وهي حديد تاع بلاطر وهادي اجينات. دونك لي سباتول نسحقو دو سباتول. نسحقو اوسي في بروتيز نسحقو تانيك لي بورت امبرانت. هاد لي بورت امبرانت هادو نسميوهم لي بورت امبرانت. لي بورت امبرانت هادو لي ابخي تاني دوك نوريكم كي نسحقوهم. هادو تحطوا فيهم تخلطوا فيهم لاجينات، تحطوهم تعمروا بهم لاجينات في البوش. بيان سور اون دوزيام اني ما نخدموش على دي باسيون تاع صح، تخدموا على دي فونتوم هكا واحد الراس هكا عنده سنان نص طايحين ايتو. نتوما الغول ديالكم سيكو تركبوا له طقم اسنان بالنسبه للاسنان تاعو اللي طايحين. دونك تسحقوا لي بورت امبرانت، كاين صغار كاين كبار. هنايا اذا ما بليش اذا تبان ولا لا، مي هنا لتحت مكتوبين الارقام، كاين اون بلاستيك وكاين ميتاليك. مكتوبين ارقام، دونك جينيرالمون على حساب الفونتوم ديالكم جينيرالمون لي بروف يقولوا لكم الارقام. كاين هادو كبار عليهم. وكما راكم تشوفوا راني نوريكم زوج اون ميم طون، باسكو وحده هادي تاع الفوق تاع الماكسيلار سوبيريور اللي تجي مغلوقه كامل، باسكو هذا سي ياخذنا لومبرانت دو بالي. وهذه اللي جايه مفتوحه هنايا سي بور لاركاد انفيريور بور لا مونديبول. تفكروا كيفاش مفتوحه هنا، تفكروا بلي لا لون كاين لسان، دونك لازم تكون عفسه فيد في الوسط باش نقدر ناخذ لومبرانت تاع لي دون ديالي. الوغ كو الفوق ما عنديش بروبليم، لازم ناخذ لو بالي تاني نسحقو. دونك دائما كي تشرو هكذا اوكي زوج كيف. واش تحتاجوا تاني تسحقوا لي بول. مالوغوزمون ما صفتش لي بول ديالي. تسحقوا دو بول الجينات اي بول ابلاطر. بول يجي هكا واحد لو بول عند اللي يبيع الماتيريال دونتير يمدوا تقولوهم له بول الجينات بول ابلاطر يمدوه لكم ديريكتومون. لو بول ابلاطر يجي هكا طري يتلوط وحده كما نقولوا، وبول الجينات يجي يابس حاكم روحو. واش تسحقوا تاني؟ نسحقوا اوسي لي بانس. في بروتيز تسحقوا لي بانس، تسحقوا 3 بانس هناك سبايدا ما يبانو بيان لهنا. تسحقوا 3 بانس. هاد لي بانس ماشي كيف يبانو كيف مي دوك نوريكم كل واحد. حنقرب لاكا باش نوريكم كل واحد باش تعرفوا لا ديفيرونس بيناتهم باش كي تشريو ما تغلطوش. دونك كنا نهضروا على لي بانس، حنوريكم لي 3 كاين. هادي لا بانس كوبونت، شوفوا هنايا تكوبي اوكي. هادي لا بانس كوبونت. دوك نوريكم هذيك كيفاش دير. هذه تكوبي لو فيل. حتسحقوا تاني فيل، واحد لي فيل هادو سلك يبان لكم غير سلك مي هو سبيسيالمون تاع الدومين تاعنا. هذا لي فيل كاين لو فيل هذا كيما هذا خشين شويه 07 وكاين هذا رقيق عليه 06. بيان سور كل وحده والانديكاسيون ديالها، كل وحده وقتاش نستخدموها. جينيرالمون 06 نستخدموها كي نوليو اون 4 اني. دونك حنوريكم باغ اكزومبل هذا انا نخدم كروشي، هادو نخدموا بهم لي كروشي. ابري تشوفوا كيفاش يتخدموا لي كروشي، ماشي في هاد لا فيديو بيان سور. لي كروشي نحكم لو فيل ديالي هاوليك، جو سي با اذا يبان بيان. لو فيل ديالي نحكم هادي هنا، ندخلو هنا، ندخلو هنا، نحكم لوطخ كوتي باش ما يطيرش، يوب نضرك عليه وتقطع لي لو فيل هاوليك. دونك هذه بانس كوبونت. كاين بانس روند، شوفوا هنا جايه مدوره، هنا جايه مدوره كم شوفوا شكلها كش عامل. هذه ندوروا بها لو فيل.
ديك لو فيل هكذا. كي تكون تخدموا الكروشي تعرفوا كل وحده الانديكاسيون ديالها. كي تحب تدور بزاف تحطها لتحت باسكو حتدور لك بزاف على حساب الحجم تاعو. كي تكون حاب تدور غير شويه ديرها الفوق، دور لك غير شويه. كاين بانس بلات جايه بلاطيه لهنا، راكم تشوفوا كيفاش عامله بلاطيه، هي اللي راح نبلاطي بها، نسكن بها باغ اكزومبل نبلاطي بها لو فيل ديالي. ولا نحب كي نحب ندير باغ اكزومبل دي زونغل فيف، ندير هكذا نحكم هكا هوب اونغل فيف فوالا ماشي مدوره. ابخي واش تحقوا تاني؟ تسحقوا لاسيغ. لاسيغ هو هكا تجي بهذا الشكل. السيغ هي ماده شمعيه نستخدموها في لا ميديسين دونتير. كاين كولور هكا روز كلير وكاين كولور روز بلو فونسي وكاين روج. خلاص لي انا واش عندي روج. دونك هذه ماده شمعيه اللي هي دوب بالحراره وتولي تتلوث بالحراره، ونقدروا مانيبيليوها كيما نحبوا ونستخدموا باش نستخدموا لها بيان سور. قلنا كوتو اسير، كوتو اللي قطع هذه لاسير، وكاين سباتول اللي قلنا سباتول اسير. هاد سباتول اللي نموديفيو بها ونسكولتيو بها جوستومون هاد لاسير. قلنا كاين بزاف لي كولور. كاين عندنا ثاني عندكم هذه جوغ لي حب دي لونيت دو بروتيكسيون. لونيت دو بروتيكسيون تحطوهم في التي بي باش يحميو لكم عينيكم، باسكو كي تكونوا تسكولتيو وتكونوا ديروا زيتو باش كي تكونوا طايو لي دون دونك باش ما يطيرش على عينيكم، باش تحافظوا على عينيكم، باش تكونوا كما تكونوا ديروا لي كافيتي باغ اكزومبل. ولا هذا تو سامبلومون حافظوا على عينيكم، ماشي اوبليجي تشريوهم، مي سي بيان يكونوا عندكم. ابخي تقدروا تشريو بانسو كيما هذا نورمال تاع ديسان، ولا ماذا بكم يكون خشين على هذا شويه جوست باسكو حنسحقوه. باغ اكزومبل يكون عندنا فيرني، واحد لو فيرني باش ما يلصقناش في الموديل، ندهنوا به تك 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 اي سي تو. ما حش نرسمو بيان سور. دونك هذا نسيت اسمه ولا راحت لي اسمه. دونك بالنسبه للعفايس اللي تسحقوهم في او سي اودونتولوجي كونسيرفاتريس، تو سامبلومون راح تسحقوا لي دون. همليك لي دون تسحقوهم في باش نقلب لا لي دون تشريو بوش، ميم هادي يكونوا معمرين، انا برك استخدمتهم هادو. تشريو بوش كومبلي. كاين هاد لي دون تسحقوهم في بروتيز وفي اوسي، ميم بروتيز تستخدموا لي دون تستخدموهمش كامل وتسحقوهم تاني في اوسي، ديروا عليهم لي كافيتي دو بلاك. هنايا كاين بزاف انواع وكاين بزاف، كاين اون ريزين اون سيراميك اي تو. بيان سور نتوما حتشريو اون ريزين وتشريو ماذا بكم تشريو غير اقل سومه، ما يهمكمش لا كاليتي باسكو علاه ماناش نخدموا على دي باسيون تاع الصح اون دوزيام اني اون تروزيام اني. داكور تما انا ما يهمنيش الكاليتي بزاف. باغ كونطخ كاين بزاف لي كولور. داكور تما لي كولور على حساب لي كولور تاع الفونتوم لكم عنده هو دي دون ديجا تشوفوا ابوبري لي كولور ديالو باش يجي متناسق سوا ديزون. سينون ماشي بزاف امبورطون هاد العفسه، شي اقل سومه وخلاص. فهمتيك؟ لينكونفينيون واش كاين هنا سي كو تشريو غير بالبوش، ما يتباعش بالنص. باغ اكزومبل تسحق غير انسيزيف تو اوبليجي تشري كامل اون بوش على جال اون انسيزيف. داكور البروبليم وين راهو سي كو كيما نشريو حنايا هكذا ابخي كي نجي نطاي انا نسحق باغ اكزومبل عباليش انا هنا سحقيت لي دون انفيريور اونفان شريت بزاف كيما هكذا. هذه ماشي غير تاع دوزيام اني جو كرو، هذه تاع جو سي با جو كرو ان 4 ولا 5. ليسونسيال كيما تكون طاي لي دون اي تو اون فوا وانت دير لا تاي دو لا دون مع الصغيره لا دون حكمها في يدك تهرب بزاف. وهذه ظاهره معروفه عن لي ستوديون ميديسين دونتير يتبحروا لنا لي دون. مي بروبليم سي كو اذا تبحر جو سوي اوبليجي نعاود نشري اون بوش كامل واحده اخرى، صاف اذا فريمون صاحبك ما كانش يستخدم هذيك لا دون اللي تا راك مسحقها. دونك فو فيت اتونسيون كيما ديروا لا تاي دي دون ديالكم، حافظوا على لي دون ديالكم. دونك قلنا لي دون نسحقوهم اون بروتيز، وكيما نكملوا مع بروتيز نسحقوهم تاني في اوسي اودونتولوجي كونسيرفاتريس. كيفاش نسحقوهم في اوسي؟ راح نخدموا عليهم قلنا لا تاي دي كافيتي. هام ليك لي دون جو سي با داك تشوفوا لا دون داخل هاي ليك هاي ليك. وشنو هاد العفايس وش هاد الحيات هنايا؟ واش حنديروا في اوسي؟ راح نحكموا لا دون نديروا فيها ان ترو وندخلوا فيها ان فيل سلك عادي
وندورو دون فاسون باسكو هذه لا دون راهي سون غاسي راكم تشوفوا هادو سي لي كورون برك اوكي. قلنا ندخلو فيها سلك ونلون دو فاسون يكون عندها جور كوم سي عفسه تشدها. هادو لي بواط تاع ياغورت هامليك، هادوك لي بواط تاع اللي يديروهم بور لي زونفون لي بيبي اي تو. الياغورت اللي كليتو في حياتي في دوزيام اني جامي ما استكليتو في حياتي كومبليت. تقهمت بالياغورت في دوزيام اني علاش باسكو كنت مسحقه هاد لي بواط، كنا مسحقين هاد لي بواط. دونك ما تزيدوش ترمو لي بواط تاع ياغورت ديالكم، خبيوهم تسحقوهم ابخي تحمروهم بالبلاطر، بلاطر عادي ماشي لازم بلاطر دونتير، بلاطر عادي. اون فوا كي تبدا يحكم روحو تدخلوا فيه هذاك السلك وتخلوا لا دون من الفوق. داكوغ ما لازمش تغرق لا دون باسكو نسحقوها. علاش؟ باسكو هذه تساعدني او اليوم نقعد حاكمه اون دون باش طير، او اليوم نقعد حاكمه هكذا شوش حاجه صغيره ما تبانش ميم با في يدي، ولا نقعد حاكمه هكا ونخدم ندير لا كافيتي داكسير كابابل تهرب لي ديجا وكابابل نجرح يدي. دونك دو بريفيرونس نكون حكمتها هكا سي بلو كونفورتابل، نحكمها هكا بيان في يدي وراني نخدم اليز بالماتيريال بالاخر لا كافيتي ديالي. دونك تقدروا بلي بواط تاع ياغورت، ولا كاين اللي يستخدموا كيما هادي، كاين اللي يستخدموا تاع القهوه تاع القهوه اون كارطون، هادوك يتباعوا تاع كارطون. مي انا جو بريفير هادو باسكو هادو يتشمخوا شويه. دونك من اليوم ورايح ما ترميوش لي بواط تاع ياغورت، مي صغار ماشي هادوك الكبار داكوغ، باش ما ياكلكمش البلاطر بزاف باش تقدروا تحكموهم في يديكم. واش تسحقوا تاني في اوسي تسحقوا لي فريز. لا ماشي هاد لي فريز هم ليك لي فريز سي صغار بون وين ما كنت ما تشوفوهمش بيان. تاني راح نقرب الكاميرا باش نوريهم لكم تري بيان. حنوريكم دوكا لي فريز دونتير. هم ليك هادو هما لي فريز، سي سكون ابل لي فريز. هادو اللي نحو بهم سوساي تو نديرو بهم لا تاي دو كافيتي تو. دوكا كاين انواع على حساب الشكل تاعهم لي الفوق، على حساب لا تيت اللي كاينه الفوق. هادي كاين انواع كيما هادي فريز بول اللي يسحقون دوزيام اني، جايه مدوره راسها مدور فوالا. كاين احجام، هادي صغيره عليها شويه. تخيلوا الحجم على حساب لي دون ديالكم اسكو كبار ولا صغار. كاين فريز سيلندريك كما راكم تشوفوا جايه هكذا. فاش يقولوا سيلندريك يا ربي اسطوانيه، هاي والله راس تاعها شكله اسطواني. وكاين هادي كون رونفيرسي ما كون رونفيرسي جايه هكذا. جو سي با اذا يبان لكم لا راح لي الاسم بالعربيه مالوغوزمون مصباح نسيت نتفكر الشكل هذا كيفاش يقولوا له بالعربيه. وكاين بزاف انواع نتوما تسحقوا جينيرالمون هادو لي 3 و لي تاي افيك دي تاي ديفيرونت. هادو هما لي فريز دونك نتو اللي تسحقوهم في دوزيام اني. دونك انا هادو هما الماتيريال اللي نسحقوه en دوزيام اني. دوكا راح نشوفوا لي برودوي كونسومابل. الماتيريو بيان سور ماشي كيف ماتيريو. كاين تسحقوا العجينات. دونك قبل ما نبدا نهضر عليهم جو نسي با اسكو حيمدوهم في لوبيتال في لي تيبي يمدوهم لكم ولا تشريهم. حنا في وقتنا شريناهم. جو نسي با بوتيت في كاتريام اني يمدو شويه اسونسيال. العجينات اوكي مش حابه ندير بوبليسيتي مي هاوليك العجينات تباع هكذا. العجينات هي اللي حناخدو بها لونطرانت، ناخدو بها راح نحطوها في بول عجينات ونخلطوها بسباتول عجينات مالاكسيوها بيان سور بالماء. بيان سور فكرت تشوفوا معها دي هادو ميجورات هادو تاع العجينات. كي دير واحد يمدولك تاع العجينات يمدولك تاع الماء، صافي دير 1 2 3 باغ اكزومبل عجينات دير 1 2 3 من تاع الماء. داكوغ تشروهم هادو معاهم يتشروهم مع لي تشريو عليه. دونك تميلونجيو العجينات مع الماء. اون فوا تبدا تبدل لا كولور ديالها صافي خلاص بدات لا بريز ديالها. تحكموا البورط امبرانت. كاش نهار بالك نديركم ديمونستراسيون هنايا نهضر غير هكذا برك. تحطوا العجينه ديالكم قبل ما تيبس تحطوها هنا بيان ابري اوب تدخلوها اون بوش
تحصلوا على لومبرانت دونتير. داكوغ ابري ما تاخذوا لومبرانت راح نكوليوها باش في البلاطر مي ماشي بلاطر تاع اللي يبنيو به، بلاطر دونتير. كاين هنا ثاني اوسي عندي شويه برك انا مش حابه ندير بلاطر دونتير. كاين تبعكا كاين يبيعوه لكم كارمون في ساشي بالميزان. دونك بلاطر دونتير تسحقوه تاني حنديرو به دي موديل اون بلاطر en fin de compte يخرجوا لكم هكذا دي موديل اون بلاطر نتوما تخدموهم بيان سور. اوكي بيان سور هنا كاين كامل لي دون. هذه ماشي تاع دوزيام اني، ماشي لو كا تاع دوزيام اني. بيان سور نتوما يكون عندكم دي دون فيد، ابري تبداو بلاسير وتخدموا فوقها وديروا المونتاج دي دون اي تو، تعوضوا كامل الاسنان الفارغه، جون تخدموا امبرانت الباسيون ديالكم الوهمي. واش ثاني تسحقوا فيرني تشريوه، سوا تشريوه سوا بوتيتر يكون كاين في لابو ديالكم جو سي با، ولا تستخدموا نورمال فازلين سامبل تستهنوا بها الموديل ديالكم قبل ما تخدموا عليه. تسحقوا بريكي ايوي وي فيه اللوش، جو سورتو تكوني طفله ولا بدا معاك بريكي، واحد يسحق بريكي نديرو بريكي، ولا تكوني قاعده تقولهم ما عندكمش بريكي توسوسوا لك شويه. مي بون حنايا نرفدو بريكي، نرفدو الموس، نرفدو كلش. سي بور سا جو حبيت تشوفوا هاد لي كولور تو باش نحافظ شويه على الانوثه تاعي هذا ما كان. دونك كانوا هادو هما الماتيريال اللي سحقوهم دوزيام اني. بون كوراج و فريمون سي اون اني quand même chargée. programme d'examination جديد يجيكم بوتيتر مبدل، جو ما تكونوش موالفين دوزيام اني تبان لكم بلي شويه صعيبه الحاله، مي مادام كاين لي ناس جازوها وطلعوا عامهم ترانكيلمون، دونك ميم نتوما تقدروا ديروها ان شاء الله. نتمنى لكم كل خير وكل حب، وما تنساوش بارطاجيو لا فيديو باسكو شفت بزاف ناس ماهيش شايفه لاشين، بزاف ناس راهي تضل تسقسي على هاد السؤال. دونك بارطاجيوها في لي جروب ديالكم اوفيسيال هكا باش تعرفوا صحابكم كامل على واش يسحقوا هاد العام، تدوا الاجر معنا ان شاء الله. بقاو على خير والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بور مين نشريو هاد الماتيريال وهاد لي برودوي تشريهم بيان سور لي كونطوار دونتير. كاين دي سبيسياليست اللي يبيعوا ماتيريال دونتير، حوسوا عليهم، حوسوا لي بلو بروش ليكم، لي بلو بروش لي زوبيتو اللي تكونوا فيهم، تصيبوا عنهم جينيرالمون كامل العفايس اللي شفناهم اليوم.